شنو داكشي اللي غادي يوصل للوعي ديالنا وداكشي اللي ما غاديش يوصل ليه. حتى لهنا مزيان. كاينين جوج نظريات عند العلماء، الاولى غادي تجيكم منطقية وعاديه، ولكن الثانية هي اللي فعلا غادي تصدمكم. الاولى كتسمى النظرية العلمية الكلاسيكية. هاد النظرية الاولى كتقول ان الوعي نتيجة مباشرة لعمل الدماغ والجهاز العصبي، يعني ملي كيتوقفوا الاشارات العصبية كيتوقف الوعي. مثال فاش كيجيك النوم العميق او التخدير او الموت. ثاني نظرية اللي سميتها non-local consciousness theory. هاد النظرية عكس ديك النظرية الاولى اللي قلت لكم. هاد النظرية هادي كتقول عند هاد العلماء هي ان الدماغ ديالنا ماشي هو اللي كيشكل الوعي ديالنا، الدماغ ديالنا هي المستقبل اللي كيشكل داك الوعي. يعني الدماغ ديالنا بحال داك الراديو اللي كيلتقط دوك الموجات. وكيقولوا العلماء ديال هاد النظرية ان الوعي كاين في الكون كامل، الدماغ ديالنا غير مستقبل داك الوعي اللي كاين في الكون كامل. الوعي ديالنا كيتشكل خارج الحدود ديال الدماغ ديالنا.